On est live. Oui. مرحبا بكم الناس الكل معنا. دونك اليوم معنا امل عمام ولا فاموز امل عمام وضيفتنا لايف ستايل انستغراموز وبلوغوز وكوتش بي ان ال. زاد جات معنا اليوم باش تحكي لنا تعطينا تيبس على سيلف كونفيدنس وتايم مانجمنت شويه. كان عندكم دي كيستيون دونك حطوهم في لي كومونتير وان شاء الله اخر اللايف نجاوبوكم. تفضل امل. اهلا بكم، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل، وان شاء الله تونس بخير والناس الكل بخير. مين تبعوا فينا في الفيسبوك؟ ديجا نحب نسال سؤال، اسكو منين نجم نعرف قداش من واحد تبع فينا فين ولا انتوما تراو؟ نورمالمون توا 16 مازلنا كي بدينا. اوكي، خاطر انا ما عنديش نفس الانترفاس اللي عند تبعوا فينا. مي بون الفايده هاكم معانا تبعوا فينا وان شاء الله تعمل فايده كما نقول. دونك نعرف بروحي العباد اللي ما تعرفنيش، اسمي امل عمامو، نسكن في مونريال، فوتور كوتش ان بي ان ال. توا انا جو سوي ميتر براتيسيان ان بي ان ال. بدينا في البيريود تاع لي زيكزامان واللي حاسين نقابلوا في لي كليون وكل شيء. دونك موا دمي ان شاء الله جو سوري كوتش pour demain. Sinon, je suis créatrice de contenu à les réseaux sociaux, notamment sur Instagram, Amel Armemo. Voilà. Donc, نحكي على tout ce qui est parentalité, famille, un peu de tout. نبارطاج les lectures نتاعي مغرومة بالكتبة بالقراية. Donc, la vraie vie quoi. هذيك هو. Donc, اليوم باش نحكيو على self confidence, la confiance en soi. D'accord, un sujet qui touche tout le monde. نسكن الكل وقد ما نزيد ونتعلم on développe les skills نتاعنا les compétences نتاعنا ديما يعني حبيت نقول ما فماش حد ما تنجمش جوست ترقد وتقوم تقول اليوم انا لا سافا عندي كونفيونس ان موا سي بون. يعني ما تنجمش، يعني ديما قد ما تقوم وقد ما ترقد ديما كل يوم لازم تزيد تطور من روحك. دونك عندي حضرت شنو اللي باش نحكي اليوم هكاك ما ننسى حتى شيء. دونك اول حاجه نحب نفسر لكم اللي فما نيونس بين لا كونفيونس ان سوا اي ليستيم دو سوا. برشا عباد هكا تخالها نفس الحاجه، تقول لك انا ناقصه جو مانك ناقصه استيم دو سوا وكل شيء، ولا ناقصه كونفيونس وكل شيء، اما ما يعرفوش شنو نيونس. داكور. الوغ لا كونفيونس ان سوا تجي من البرا، داكور، من لي رياليزاسيون نتاعكم، لي كومبيتونس نتاعكم، لي زاكسيون، elle se nourrit des actions الكل. باغ كونطخ ليستيم دو سوا تجي من الداخل، داكور. ليستيم دو سوا هي انك كيفاش تقيم روحك، كيفاش tu reconnais ta propre valeur، كيفاش تقول انت انا j'ai le droit au bonheur، انا je mérite le bonheur، je mérite la réussite. donc هذيك l'évaluation positive نتاع روحك، داكور. تقول انا نستاهل، مثلا نقول نستاهل خير، نستاهل باش نعيش في سعاده، نستاهل باش نعرفنا باش جو ريوسي. هذيك الاستيم دو سوا. لا كونفيونس ان سوا اي سو نوري دي اكسيون. قد ما تنجح في حاجه سواء كبيره ولا صغيره، تعلمت ريسيت جديده جاتك ناجحه، تزيد تقوي لك في الكونفيونس ان سوا. تحب ما نعرفش انا خديت البيرمي كيف نجحت في القرايه كيف كتبت شعر اللي هو حبيت نقول لكم يعني مش بالضروره دي زاكسيون كبار ولا دي بروجي كبار ولا حتى حاجات بسيطه كل يوم تزيد تنمي لك في الكونفيونس ان سوا نتاعك، داكور. les deux bien évidemment sont reliés ou les deux يعني كل واحده تغذي الاخرى. دونك هما en fin de compte تابعين بعضهم، لاصقين بعضهم ويخدموا بعضهم، داكور. كل ما تنجح في حاجه باش ليفالواسيون نتاعك تقييمك لروحك باش يتحسن، وكل ما تقييمك لروحك باش يتحسن كل ما انت باش تعمل اكسيون ايجابيه وباش تطور من روحك وكل شيء. دونك فوالا فما حاجه مقوله هكا محليها وين قريتها انا، فوالا هاي باش نقراها لكم في البي ان ال اللي عم قلناها. si l'estime de soi se résume ولا peut se résumer par je mérite le meilleur، la confiance en soi تجي تقول انك je peux l'obtenir. فهمتوا؟ دونك واحده تقول je mérite le meilleur في الداخل و concrètement تقول اي je peux l'obtenir I can do it. دونك فوالا كلها بازيه على الاكسيون. bien évidemment الحاجه الباهيه la bonne nouvelle اللي la confiance en soi elle s'acquiert، d'accord. مش حاجه نتولدوا بها، لا مش حاجه نتولدوا بها، حاجه انك انت كما قلت لكم تاخوها، فوالا elle s'acquiert tout simplement. وهي تخليك en fait tu accèdes à ton potentiel وتخليك tu accèdes لبرشا حاجات لي ريسورس نتاعك. وكما قلت لا شانس اللي عندنا اللي كل يوم نجموا نديفلوبيوها حتى بحاجات بساطه راهو.
Voilà. Donc حضرت لكم quelques outils. ان شاء الله تقعدوا معنا للاخر. 5 à 15 en fait 15 outils. فما حاجات ممكن هكا تبدا مربوطه ببعضها والا مي بون. دونك سي سا. حاجه حاب نقولها اللي لا فامي والانفيرونمون الكبير الموسع وصغير عنده قيمه كبيره انه يعاونك كيما يعاونك باش tu développes la confiance en soi كيما ينجم يكون يعني فريمون ديستركتور. داكور مثلا نعطيكم اكزامبل انك تحل عينيك على عائله ياسر كيفاش يقولوا ياسر تخاف على ولدها بروتكتيف على الاخر على الاخر على الاخر بروتكتريس برشا. لا ما تعملش لا ما تمشيش لا ما تجيش لا ما تخرجش ما تعطيش لك الصغير الحريه انه باش يتصرف وباش يعمل ديزاكسيون وكل شيء ديما خايفين عليه. دونك الصغير هذاك باش يعيش مش يعيش لي زيكسبيريونس الكل دو ان وباش يعيش بالخوف والخوف هذاك سي ان باريير يعني تحب ولا تكره سي ان باريير للديفلوبمون تاع الكونفيونس ان سوا. هذه حاجه. ثاني حاجه كيف كي تبدا انسيركلي اون فادير بانفيرونمون ديما اللي كريتيكي فيك ولا ديما اللي يدارش يطيح حالك كما نقولوا باللغه العاميه نتاعنا في لي في سايب عليك في در شنو وديما احنا شنو نقولوا العبد راهو كيفاش نقيموه شويه هو خلاصه الخمسه عباد اللي دايرين بيه. فهمتني؟ قل لي dis-moi qui tu fréquentes je dirais qui tu es معروف هذا. دونك dis-moi qui tu fréquentes je dirais qui tu es. يعني الخمسه العباد هذوم انت الحوصله نتاعهم الخلاصه نتاعهم. كان عندهم هكا ديزابيتود باهيين عندهم دي ريتوال باهيين عندهم جماعه في البزنس جماعه ما نعرفش انا ياخذوا في الريسك جماعه ديزانفستيسور جماعه اكسيونير جماعه كوراجو تيميغير رحاله ولا ما نعرفش شنو السونتر دانتيري نتاعهم راك انت باش تكون كيفهم. كاين جماعه ديما داون جماعه ما نعرفش انا بيسيميست جماعه باش تكون كيفهم. دونك فوالا دونك فيت اتونسيون للعباد اللي تخلطوا فيهم في الدار. malheureusement on n'a pas vraiment trop le choix وكل وسا دي répercussions اما heureusement قلت لكم عندنا دي زوتي اللي نجموا نعاونوا بهم رواحنا. مي باغ كونتر on a le choix باش نختاروا صحابنا on a le choix باش نختاروا l'environnement نتاعنا on a le choix كله une question de décision انك tu prends la décision وانك تكون conscient بالشيء هذايا. d'accord donc كما قلت لكم la famille l'environnement va avoir un incidence على le développement de notre personnalité de la confiance en nous كل شيء. donc هذايا يخلينا نحكي على éviter les gens toxiques. Donc please يعني s'il vous plaît faites attention كما قلت لكم لشكون مع شكون تتعاملوا يوميا. ça fait bizarre باش نخرج شويه entre parenthèses ça fait bizarre l'interface هذيا ما نعرفش نحس روحي j'interagis pas مانيش نقرا في لي كومونتير وكل سي دوماج مي بون ان شاء الله نتوما تكونوا قاعدين تسمعوا بالكدا وتشوفوا بالكدا وكل شيء. كيف فما لي بارون اللي يخافوا برشا على صغارهم كما قلت لكم ما يخليوهمش يعيشوا الاكسبيريونس في لي في ما فماش خروج في ما تاخذش الريسك في دار شنو الصغير تصوروا ديما عايش في الخوف ديما عايش في الرعب منين باش يكسب الشجاعه منين باش يكسبك ما نعرفش انا باش كيكا يخرج ويعمل ويدخل في مغامرات ولا انه يسافر وحده ولا انه يعمل بروجي وحده هو عايش في الخوف يعني ينكوني كو سا كيفاش تنتظروا منه انه باش يديفلوبي الكونفيونس ان سو سي دوماج راهو بالحق يعني شوف واحد يخاف على صغيره اي اما الاعتدال في كل شيء l'équilibre باهي في كل شيء يعني فوالا. لو ريغار دي زوتر شوف تحب ولا تكره بحق يعني تحب ولا تكره ما فما حتى حد يتمنيك خير منه. ديما اي انسان يتمنى روحه احسن واحد في العالم ابار لي بارون تاعك لي بارون والدين هما اللي يحبوا يراو صغار ونقول لك صغيري خير مني وكاو مي سينون لو ريست حتى حد ما يتمنيك خير منه. دونك اعملوا بارير اعمل حاجز اعمل ما نعرفش اللي يقول لك كلي واللي يقول لك سايب عليك كرياتور دو كونتوني سايب عليك انت تعرف تكتب تكست تعرف تتكلم تعرف تكسبريم تحب تقرا بيلوتاج عليه انت عندك الفلوس انت عندك دار شنو تحب تصور ليه شو التصوير ده يعني ديما vous allez avoir هكا دي زوبستاكل وعباد تحط لكم في العصي في العجله سي كوم سا يعني بني ادم كوم سا اوني بروغرامي هكاكا حتى حد يتمنى لي خير يكون خير منه. دونك اعملوا ذن سمعت وذن ما سمعتش غادي تجي قوه الشخصيه. لو ريغار دي زوتر اعمل الحاجه اللي انت كي تيبانوي الحاجه اللي انت تفرحك الحاجه اللي بالحق تحسها حاجه هكا موتيفاسيون انترانسيك اللي من الداخل
باش تسمع العباد ماكش تعمل حتى شيء، حتى شيء. كان سمعت العباد راني مانيش على الانستغرام، كان سمعت العباد راني مانيش قاعده جو كري دو كونتوني، كان سمعت العباد راهو خدمتي ماشي انستغرام، انا نخدم انستغرام ولات خدمتي، بديت اون باسيون بالبارتاج بالونيفير هذاك نتاع البارتاج وكل نسيملو بدا في المود وكل من بعد بشويه بشويه واحد لي سونتر دانتيري نتاعو سيلارجيس، شخصيته تتطور، ولا فما كتب ولا فما ما نعرفش بي ان ال ولا فما باركور اخر وكل شيء. كان سمعت راني مازلت غادي ولا راني اصلا ما جو سي با لونسي. وشوف قداش مثلا لي ريزو سوسيو قداش يحلوا لي زوبورتونيتي. شوف انت قرايتك كيفاش تحل لك لي زوبورتونيتي، شوف انت الحاجه اللي تحب تعملها تحل لك البيبان وكل شيء. دونك اسمع روحك، اسمع، فما الفلير، فما الانتويسيون، فما الحدس السادس ولا فهمتوني، هذاك اسمعوه، ما اسمعوش العبيد اللي اوزي دير نو. شوف سي بيان بو تقول وي وي وي، دايوغ حكيت فيها انا في فيديو قبل في الاي جي تي في. الله يبارك الله يبارك، اي بي ما حليك اوكي قلنا عليك جونتي وكل مره وان سيغتان مومون العباد باش يولي فما استغلال، وانت شخصيتك باش تتفسخ. انت في بالك تعمل فيه باش كي كنزيدو نراوك اللي انت اوكي موجود، اما سيغتان مومون راهو شخصيتك باش تتفسخ، ماش عندك شخصيه. العباد باش تركب عليك، العباد باش تستغلك، وباش هذاك باش يزيد يضعف لك في الثقه في روحك، ما عادش عندك ثقه، ما عادش تتراها انت، ما عادش تسمعها، ما عندكش كلمه. ابخي تولي يقولوا لك الله يبارك. اي اوز دير نو، سي دو لا بيانفيونس هذيك انفيغ توا. حاجه ما عندكش تعملها ما نعملهاش، حاجه ما عندكش فيها ما نعملهاش تو سامبلومون. قول رايك، كي تقول رايك راني هذيك اللي تثبت البي اللي انت موجود، راني هوني العباد تسمعك. قول رايك ميمسي ما نعرفش ما يوافقش ما يطابقش الاراء العباد الكل، اما جو سوي لا جيكزيست دونك ديت نو وقت اللي كونت لو فو زاد يعني مش ماخذه بالخاطر بيا. لو دروا ا ليغور، دوني-vous لو دروا ا ليغور. راهو فما حتى حد معصوم من الخطا، الصغير بيبي باش ولا يمشي قداش من تيحه طاحه وقداش مره طاح وقداش مره قام. دونك في لي ريلاسيون كوبل نتاعنا في ما نعرفش انا في اي حاجه برشا خطأنا وتعلمنا منه. راهو فما حتى حد وصل هكاك من غير ما اخطأ، من غير ما، وكل بالعكس كل حاجه تعملها لا ندامه، وكل حاجه تعملها ما فيهش اونت، وكل حاجه تعملها كل اكسيون تزيد تقربك من لوبجيكتيف نتاعك. اوكي تحت فو جوست با هكا تقول ليك هاو تاغيت وتقول لي بالعكس تشد صحيح. كان صغير ماشي صحيح راهو حتى حد ما يمشي فينا، هانا الكل تبارك الله نمشي والحمد لله يا ربي. دونك سي سا لو دروا ليغور، الواحد يكون توليرون مع روحه، يكون بيانفيون ويعرف اللي هي خطوه في الحياه اللي هذيك هو سي سا لا في يعني. وانا ديما نقولها كيف كان ترجعوا في تتفرجوا شيء في لي ريزو سوسيو، نقول راهو من غير اخطاء من غير حتى شيء سافيت بلات، تصور روحك تنجح كيكا فاسيلمون، تصور روحك حاجه ما فيهاش ما نعرفش انا ياسر سهله، ما فيهاش طعم، ما فيهاش جو، ما فيهاش، ما تطعمش النجاح الريوسيت نتاعك. باغ كونت كي تسهر عليه الليل وكي تتعب وكي تبكي وكي تشوف التحديات وتقول شوف يعني الثنية محليها بتعبها وكل تعب ولذة يعني. بالحق كله it's about le processus. اسمع انجلي على فرنساوي على عربي يعني فهمتوني ولا؟ كله الفايده في البروسيسوس في الشمان هذاك في الطريق. identifier vos points forts, les pouvoirs, les powers. identifier لي كل عبد عنده حاجه، سبحان ربي خلق كل عبد. المغروم بالمات قوي في المات، المغروم باللاتر، المغروم ما نعرفش انا بالشعر، اللي يكتب، اللي سيكسبريم بيان، عنده هكا نتاع دي كونفيرونس نتاع ما نعرفش يطلع في ستيج كل شيء، الرسام، الموسيقي، اللي اي عبد اللي طيب مليح، اليدوي، حرفي، كل شيء سبحان ربي. ربي خلق لنا هكا كل واحد عنده موهبه. جوست يلزم واحد ياخذ كونتاكت مع روحه، يسوبوز ياخذ كونتاكت مع روحه وكيفاش يقولوا يغوص في روحه شويه. عندي نوتيفيكاسيون. يغوص في روحه في اعماق روحه ويتعرف على روحه، ياخذ الوقت باش يتعرف على روحه. كل يوم نتعرفوا على العباد ونتعرفوا وساعات تسالوا شنو لي فالور نتاعك، ساعات تسالوا اي حاجه يقول لك ما نعرفش. عمره ما خذ العبد هذاك وقت باش يحكي مع روحه، باش
يحاورها، باش يحكي معاها، باش يعرف روحه شنو يحب، باش يعرف روحه وين يحب يمشي. يعني عبد برشا عباد تعيش هكاك على المهموته، ما عندهاش دي زوبجيكتيف، تقول لها وين تحب تمشي، اش تحب تعمل في حياتك، ما نعرفش هنا هوني توا وكل. اي سي بيان بو دو فيغ لو مومون بريزون وكل شيء، اما زادا يلزم واحد يعرف وين ماشي. عباره ركبت في كرهبه في تاكسي تقول واي، تقول لك هاي وين نهزك، اسرح تقول له ما عندكش ديستيناسيون. ايماجيني يعني سي لا ميم شوز. ومن بعد شنو تقول انت؟ اوكي وتبدا تحكي في الحكايه هذيك مثلا لصاحبك ولا حاجه، تقول والله واحد طلع معايا في الكرهبه، قلت له وين تحب تمشي، قال لي يمشي برنده. شنو باش تقول عليه؟ باش تقول إلي كون، باش تقول إلي ستوبيد، ولا باش تقول ما نعرفش انا شنو باش يجي فمك، شنو باش تقول؟ ايماجيني واحد هكاك في حياته، يعني نتوما تصور واحد في حياته بالحق ما يعرفش وين يمشي. دونك يلزم كي تعرف روحك، تعرف الفالور نتاعك، تعرف سكي تو موتيف من الداخل ومن برا، سافا تيدي، وباش يخليك تنمي نقاط القوة نتاعك، تدركها، تعرفها وتنميها. دونك بالحق وحتى كي فما دي بارون يتبعوا فيا هوني، والا ما عرفتش كان عندكم خويا صغار ولا ما نعرفش، كي تلقاو عبد داك خاطر ساعات لي بارون ينجليسا ولا ما يعرفوش ولا ما راوش، والا انا فيجي مثلا نقول ترى مغرومه برشا بالموزيك، نقول سي دوماج اللي لي بارون تاعي مثلا ما يفيقوش من الصغرى، اللي انا نحب نغني مغرومه بالالات وكل شيء. دونك كي تراو عبد هكا يعني قولوا له، ساعات العبد ما يعرفش في با اتونسيون تالمون ما فماش حوار بينه وبين روحه. دونك توما بالحق مون كونساي خذوا الوقت باش تحبوا رواحكم وباش تعرفوا رواحكم باش تنميو لي كومبيتونس نتاعكم واخدموا عليهم. بالحق هذوك هما لي بوفوار ماجيك نتاعكم اللي باش يعاونوكم برشا. ne vous comparez pas aux autres. معروفه tu te compares aux autres باش تتهد يعني. يعني tu te compares aux autres notamment توا avec les réseaux sociaux avec Instagram وكل شيء، ترى العبد الاخر ترى عيشته في اللوكس، في ليات، في لي جيت بريفي، ترى ما نعرفش كيفاش عايش، خرجه الخرجه، دار مزيانه، صغار مزيانين، كل شيء مزيان، tout va bien كل شيء on sait très bien c'est pas la vraie vie de un. De deux باش تتعب. ça sert à quoi de se comparer aux autres finalement? ça sert à quoi؟ يلزم انا بون faut pas se comparer aux autres. انت كيفاش مثلا انا بيرسونيلمون نجم نقول جو مو كومبار aux autres، اما par contre pour me motiver كان تعرف حاجه رياليزابل bien évidemment d'accord. خاطر انت quand tu vas mettre tes objectifs تو peut-être نعرف نعمل لايف peut-être كان si ça vous intéresse على les objectifs وكل شيء، وناوي باش نحكي عليهم لما حاله في الانستغرام تاعي. يعني من الحاجات تاع الاوبجيكتيف لازم يكون سمارت بلس، اس سبيسيفيك ام ميزورابل اكسيتيرا. دونك لو سمارت بلس هذايا الاوبجيكتيف لازم يكون رياليزابل. دونك كي ترى عبد هكا كيفك وكل شيء، بالعكس انا نقول انه موتيف في لي ريزو سوسيو ولا في الدنيا، ولا فهمت باش نعمل هكا باش نخدم اكثر، باش نعمل هكا باش نشري هكا موتيف. اما كاين واما فما نوع اخر نتاع العباد اللي باش تبعهم، فما نوع اخر من العباد اللي باش تعرفهم وكل شيء، ما يلزمكش تسمح لروحك باش تقارن بهم. علاش؟ ولكن في البريتكست هو انه حافز يولي لك موتيفاسيون فبها. اما كان تعرف روحك باش العيشه الكلبه هذه هو على هدرة شنو ودرا شنو، مسكينه روحك مسكينه، وانت مسكين تعب فيها، تذل فيها الروح. لا بيرسوناليتي مستحقه بوكو دامور، مستحقه لهوه، مستحقه كي نواره ان فيت بالحق، كي نواره كي تلابيها تو لا روز بيان، تنميها، تقريها، تعطيها الحاجات الباهيه، لي زانغريديون الباهيين وكل باش تتنور. اما عطيها راسها وستاكا وكل شيء باش تثبل تو سامبلومون. راهو بالحق هذاك هو يعني. انا كي نراه هكا عبد وكل شيء نقول يا بالحق حتى نحب هكا نوصل، حتى نحب دو لامبورطونس دو انكم تعرفوا شكون فو سوفي كي سور لي ريزو سوسيو. وحتى كان بخلاف بخلاف الفيرتوال وكل شيء في الدنيا، تعرف روحك شكون تتبع، السيركل دامي نتاعك، الانتوراج نتاعك الموسع الصغير الكبير، الخدمه، لو ريلاسيون بروفيسيونيل وكل شيء، شكون تتبع، شكون تتكلم، تكومونيك افيك كي نانا. دونك سي سا، عينكم ميزانكم حسيلو.
Septième point, je suis quand même rapide, hein. Ah, peut-être que je dis tout à au fur et à mesure كي كنجم تكون فما interaction وكل ما تاوج l'impression اللي ندرس عليكم. اما والله هذوما ريتهم لي بوان الكل نعرفوهم ما جبتش السيد من ودنه كيما نقولوا. انسبيري من القرايه نتاعي، انسبيري من الليكتور نتاعي، انسبيري من الدنيا، من الحياه، من اللي نعيشوا فيه يعني. وفينالمون تجي تشوفوا مش حاجه كبار ولا اوسي ما نعرفش امبوسيبل ولا حاجات اكسيسيبل، حاجات نعرفوهم الناس الكل. جست الدنيا تنسينا فيهم ساعات، واحد ينسى ديما يجري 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 ينسى باش يعاود يرجع للاساسيات، يرجع الروح ويحكي معاها ويدللها وكل. éviter les peurs imaginaires. D'accord? Les peurs imaginaires. مثلا سي احسبوني انا امبارح كانت بلانتا في انا لايف، كانت بلانتا، كان ما نتذكرش، كان ما كتبتش، كان ما درش نيه، سي تصور روحك كان غدوه ما نعدش مليح، كان غدوه ما لونترفيو، كان غدوه يفوتني الكار، كان شو قديش من واحد قديش تحط من مخاوف تزرع فيها من لا شيء. واحد كان قاعد لابس عليه، قاعده لابس عليا، نجي نحط السي ها راني هوني معاكم تو فا بيان. كان غلط سي با غراف، عندي الكراسه نتاعي، وكان ما نعرفش انا سي با غراف، سي با لا فان دو موند. وديما نقول زاده سي كوا لو بير سيناريو. اسالوا رواحكم كان عديت خايب، كان عملت حاجه خايبه، سي كوا لو بير سيناريو؟ شنو الحاجه هذه وين تنجم توصلك يعني؟ ما فماش بير سيناريو يعني. فينالمون شنو ما نجحتش سي با غراف، سي ني بروف دون لا في. ما ادري شنو بير سيناريو في الدنيا الكل هي الموت، وكنا باش نموتوا يعني. حبيت نقول لكم مخاوف دي زوبستاكل واحد يجي فيهم كان قاعد على روحه هكا. امل بربي نحب نخاف، بربي نحب نخاف وسي دونك ايفيتي لي سي، ايفيتي لي وبير. فما دي بيرسون هكاكا سبحان الله خوافه، دي بيرسون ما نعرفش ديما انكسيوز، ال بريفوا هكا تبدا خايفه كل. posez-vous la question qui m'a قلت لكم c'est quoi le pire scénario. Et peut-être ça peut vous aider à établir des stratégies. ok كان غادي مليح شنو استراتيجي، كان ما غاديش مليح شنو استراتيجي. ان بلان داكسيون كوا كي كتبداو متحضرين لاي حاجه. يعني انا مثلا بلان داكسيون تاعي قلت انا باش نحكي توا معاكم وكل شيء، كان نسيت بلان داكسيون ها وراقي وقلت لكم من الاول سي با غراف يعني. داكور دونك حضروا ان بتي بلان بي، ان بلان داكسيون اللي يخليكم باش ينقص شويه، يحد شويه ديمينو من لونكسيتي نتاعكم، لي بور نتاعكم وكل شيء، يعطيكم اكثر ثقه تو كور. excusez-moi les notifications. alors حاجه اخرى واللي هي changer vos discours internes اللي هو les affirmations positives. d'accord فما شكون يقوم الصباح يغز روحه يقول له الحبه ودر شنو ووجهي وما مستحقش، ما نستاهلش، ما در شنو، انا ما شيء في المات. لي كرويونس ليميتانت هذوما انا ما نفهمش شيء، ما نعرفش نطيب، ما انا هذاك الدومين ما نفهمش فيه. شوف كيفاش تحكي مع روحك امان، يعني قاعد تزرع في دي كرويونس ليميتانت هكاك، كيما شفناك تزرع في المخاوف، قاعد تزرع في دي كرويونس ليميتانت من لا شيء. وكيفاش تحكي مع روحك كيف ديسكور horrible يعني. les affirmations positives en fait قريت كتاب انا عمناول très intéressant الحقيقه. j'ai oublié c'est quoi le titre، ما نحاول نشوفه كان نهبطه لكم على الباج فيسبوك. وليت نقرا في en fait كل دومين، حتى مثلا تحب توقف في التابع، مثلا تحب منشن tu reprends ta vie en main، حكايه سانتي، plusieurs domaines وكل عندهم les affirmations positives نتاعهم. كتراو قداش يبوستيو، كنتراو قداش يموتيفيو. وليت الصباح نقوم نقول انا اليوم باش نعدي نهار باهي، انا اليوم جو être calme، انا اليوم جو être zen، انا اليوم جو être confiante، انا اليوم ما ندير شنو. اما يسوفي با جوست هكا انك تقول افيرماسيون بوزيتيف تو سامبلومون جمله وتقولها، لا يلزمك تقصدها، يلزمك تكون فما باسيون، فما شغف، فما بالحق تحكي مع روحك بحب. انا اليوم جو être calme، انا اليوم جو être confiante. فما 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 في تقولها بتعابير
بقوه بشغف باسيون كيما قلت لكم. مش انا اليوم مش كون كالم. tu vas pas être calme الحقيقه سامحني. tu vas pas être confiante على خاطر بحق تكون في حاجه ماكش تقصد فيها. يعني ça sert à rien finalement c'est un exercice هكاك يعني ما زيد. تنجم مثلا تجري على البحر وتقول جو سوي كابابل جو سوي درا شنو يعني خاطر من بعد تتذكرها ريت كي تبدا الكلام مربوط بايموسيون وتحسها راهي عارف هذيك اللي باش تدخل لك باش تولي لك باش تدخل لك في مخك يعني. D'accord. Je comprends pas. Tawa, c'est le temps des fêtes, donc je reçois beaucoup de courriels, donc c'est pour ça je mets tous les notifications en col. Bref. Donc voilà. عرفتش كي نتبعوا فيا وجيسبر كو مش قاعده ياسر نزرب حاسيلو. بدا بيا نقول لكم قولوا لي مانيش مقطوعه العالم نحس روحي نحكي وحدي الحقيقه بالعربي. Voilà, qu'est-ce que je disais? En fait, changez vos discours internes, les affirmations positives. Personnellement, j'ai téléchargé une application payante, il y a $5, je pense. Mais sinon, enfin, تجبتي ou le journal من Amazon ou sinon تعملوا وحدكم un petit carnet. ما فماش واحد اسمه 5 minute journal. 5 minute journal. Donc في الليل قبل ما نرقد نغزر ونعبي. فما دي كاس نعبي. اول حاجه نحط التصويره نتاع النهار هذيك اللي خديتها تقريبا عندي كل يوم تصويره تاع اي حاجه حتى قهوه اي حاجه داكور. ويقول لك انت ريكونيسون على شنو. ساعات نبدا نعبي في الكاس ذيك نقول لك من ريكونيسون تاع شنو عملت اليوم في نهاري ما يجيني حتى شيء في مخي خاطر كل شيء ماخذته بور اكي. من بعد سي ان تري بون اكزرسيس الحقيقه على خاطر يخليك كل حاجه تولي تتذكر لي ديتاي نتاع نهارك وكل حاجه تولي تعرف قيمتها اكثر. خسرت قلت يا الحمد لله اليوم تعشت مليح الحمد لله انا اليوم بت شبعانه الحمد لله داكور. الحمد لله انا اليوم جي ان كونترا جي سيني ان كونترا اليوم حكيت انا ودرا شكون في التليفون عندي مده ما حكيت معاه. يخليك تتذكر لي بتي مومون هذوكم داكور. ومن بعد فما سيكسيون اخرى كاز اخرى يقول لك شنو غدوه كيفاش شنو باش تعمل باش كيك غدوه يكون باهي. السؤال هذا انا جو لادور سيت كيسيون لا جو فريمون جو ليم ترو على خاطر تخليك تبرمج مخك تعمل بروغراماسيون لمخك اللي هذه احنا نقراو في البي ان ال قرايتي نقراو على البروغراماسيون نورو لينغويستيك كيفاش بروغرامي تبرمج مخك من الليل باش انك كيفاش تهيئوا كيفاش باش تقوم. دونك نكتب انا جو vais être calme je vais être calme je vais essayer d'être calme je vais être calme et je vous assure على خاطر اكزرسيس عملته بالحق باتقان كيما نقولوا خممت فيها الحاجه وعطيتها من وقتها وعطيتها من ليموسيون نتاعي وعطيتها من البونسي نتاعي بونسي وايموسيون. اي بان لو لوندومان نحس روحي نبدا زين نبدا في ليتا ديسبري هذاك اللي هيأته من الليل. دو لامبورطونس انكم حتى قبل ما ترقدوا في الليل تحضروا كل واحد كيت مايند سيت هو راه كيفاش مايند سيتي مخك كيما نقولوا على بالدارجه كيفاش تحضر روحك تحضر النفسيه نتاعك. دونك دومان جو vais être confiant في l'examen دومان جو vais être دوني واثقه جو vais être ما نعرفش سي تري تري امبورطون. والله ساعات احنا اون نيجليج الحكايه هذوما ليه حكايه فارغه ليه اما عندكم حتى فكره قداش سي امبورطون و سي انتريسون وبالحق فما بعد تراو لي فروي تاع الشيء هذا. راهو العباد اللي تقوم الصباح اللي قرات الميراكل مورنينغ تو سو جو افون 8 ويبدا يحكي لك على الريتوال الكل سي با بور ريان. راهو فما ريتوال كامل تعملوا راهو تتلاقي ميم سي انا حقيقه جو سو با لو ريتوال مني من الصباح سبور كل شيء عاده تغيب وتحضر وكل اما راهم لي جيست هذوك انك تو فيزواليز تا جورني كيفاش تتعدى تقول اليوم عندي انتروتيان اليوم عندي انترفيو ولا ما نعرفش كيفاش عندي ما نعرفش انا ميتينغ ولا اي حاجه كل باش نتهيئ لها تو فيزواليز اللقطه هذيك تو فيزواليز الرونديفو نتاعك تكون متهيئ له داكور. سي تري تري انتريسون سي تري امبورطون. وات ايلز اعملوا دي ريشيرش اقراو باش حتى كي تحب تتكلم في موضوع تبدا عندك لي سورس نتاعك وكل شيء تبدا عندك ثقه في روحك تعرف روحك اش قاعد تحكي مش تعاود في حاجه سمعتها من تبدا ماكش واثق في روحك. حتى الثقه في النفس يعني شو كيفاش تغذيها بالقرايه تبدا تبدا تحكي
تحكي على لي سورس اللي قريتهم، الكتب اللي قريتهم، نقول لكم هاو ميركل مورنينغ تعمل ها ودار شنو هاو الكتاب الاخر قال. ديفلوبيو الكتب تاع ديفلوبمون بيرسونيل موجودين توا، تشريو بالفلوس ولا بلاش فلوس ولا على اليوتيوب اوديو كل. تبدا قاعد في الليل اولو دو نتفليكس اند شيل بون ميم سي سي دو طون ان طون سي كوريكت كل. اما انفستيسي الوقت نتاعكم هذاك في حاجه تغذي لكم السكيلز نتاعكم، لي كومبيتونس نتاعكم. اقراو. القرايه غذاء الروح. فمش حاجه كيما القرايه وكيما الاكسبيريونس، تقراها وتطبقها، ولا الاكسبيريونس سور لو تيران. داكور. ديفلوبمون بيرسونيل الكتب بالحق قداش يعطيوك الموتيفاسيون. انا ساعات نحس روحي داون راه موتيفاسيون كيما الناس الكل، نتيح ونقوم نبدايا نحط فيديو ونبدايا نسمع بودكاست. توا on est tellement chanceux توا d'être entouré بالتكنولوجي هذيا، ميم سي عندها لي زانكونفينيون نتاعها، ما نشوف قداش من افونتاج كي نحنا نعرفوا نستعملوها. كل شيء اللي يدينا واصل لنا. يعني انا توا قبل الواحد كان يهبط يعمل كونفيرونس ودار شنيا وتيكيات وفلوس، وشوف محلية التكنولوجي اللي تخليني توا نحكي معاكم. المعلومه متاحه، المعلومه هكا سهله وكل شيء. كي نحكي على حاجه عندي فيها ثقه، نعرف روحي منين خذيتها، من انا كتاب. اقراو. كي تحكي في حاجه وانت واثق منها tu adoptes une posture. وهذا يخليني نحكي على الوحده الثانيه. changez votre posture, adoptez la posture, la physiologie d'excellence qu'on appelle la physiologie d'excellence. العبد اللي يبدا يحكي هكا في رونكونتر مهبط راسو مهبط كتافه مقوس، عبد انا نراك نقول هذا ما عندوش ثقه، ما عندوش ثقه في روحك. تحب ولا تكره راهو لي زابارونس لي 10 بروميير سكوند هكا عبد مقوي. ليه اقف. استو ساقيك. احنا نقولوا كون غراندي هوني بالكيبيكوا اونغاسيني. ساقيك تبدا واقف، الكتاف مهزوزه، الراس طالع، تعرف روحك تقول كومون تو بوج. ابسط حاجه تو شونج كومبليتمون ديتا ديسبري ملي تكون هكا. ديجا جربوها انتم حتى في دياركم وحدكم، تبدا قاعد وحدك فادد وكل شيء. شوف كيفاش ديجا قوم نعوش روحك وبدل البلاصه. كنت قاعد بلاصه هذه برا، حاول البلاصه هذه وادوبت اون اوت بوستور. تشوف كيفاش تبدل فريمون ان بتي ديتاي كي في توت لا ديفيرونس. تقف tu respires le point اللي من بعد نحكي عليه اللي هو كيف لا ريسبيراسيون. عبد يتنفس هكا ظاهره سي اون فوا نتاع اون بيرسون ما نعرفش انا سي بيرسون لا اللي انكسيوس. ظاهره لي ريسبيراسيون انتركوبي هكا كل. respire calmement, inspire expire. خذ وقتك، كون كالم، تعرف روحك تقول، بوزي انت والكونتكست وكل شيء. عبد يبدا بوزي وكل نقولوا يعرف شنو يخرج من فمه، يعرف ايش يحكي، يتنفس كالمومون. دونك ذوما نحكيكم عليهم كلهم هكا حاجات كو بوفي ادوبتي، يعني سهلين برشا وكل شيء. بوستور tu respires calmement، تقف بالكدا وكل. what else? Find your why. Cherche ton pourquoi. في الدنيا c'est quoi ta mission de vie? C'est quoi ta mission de vie؟ كان نسألك باش عبيد تعرش واحد يبدا ضايع. سي نورمال راهو بالحق أصعب سؤال. أنا بالنسبة لي أصعب سؤال في الدنيا c'est quoi ta mission dans la vie. كل عبد جاي عنده ميسيون، ما تكونش ما تنجمش تكون هكا هبط كيك، لازم باش بور لو بارتاج ولا. دونك شنو الميسيون نتاعك dans la vie؟ une fois تعرف ce qui te motive ça va te booster، باش يخليك تقوم، باش يخليك تلانس، باش يخليك تمشي للاكسيون تعملها. مش كيما واحد اذا عايش هكاكا ما عندوش موتيفاسيون، ما عندوش اوبجيكتيف كيما قلت لكم، ما عندوش الواي نتاعو. نقول لك لواش قايم انا ما نفرش الصباح، عايش على المهموته. وكي تبدا عندك اوبجيكتيف كل صباح تقوم له، كل نهار تقوم له، تبدا فما حماس، فما ثقه، فما كله راهو ريتو هذوما الكل من الحاجات الكبار الصغار البسيطه وكل عندهم. قلت لكم راهو لا كونفيونس ان سوا اي سو نوري دي زاكسيون. تحب تقعد تفرشك راهو ما عندك، ما منين تحب تجيك لا كونفيونس ان سوا منين يعني يا اخي؟ اسعى لها، اقرا لها، ابحث لها، اهبط سور لو تيران، اعمل اكسيون، لونس توا، ليف توا دو طون لي، ما نعرفش انا، كلم العباد، اوز تو كور.
d'ailleurs فما الكتاب نتاع ميل روبنز la règle des 5 secondes كيف حكيت لكم عليه ندير نحكي لكم عليه في الانستغرام هذوما bref la règle des 5 secondes كيف tu lances le décompte 5 4 3 2 1 et tu te lances d'accord ياسر تحفون الواحد نتاعها la règle des 5 secondes بالحق للعباد اللي هي شنو الفازة على خاطر انت مثلا نقول عندك حاجه تحب تعملها داكور كان باش تقعد تخملها برشا باش شولي عندك بوكو دو كيسيونمون ايزيتاسيون باش تقولي خلي غدوه نعمل سبور خلي من بعد غدوه ليه اسمع حتى نشري لبسه سبور ليه حتى نعمل كذا حتى فهمتوني ولا ديما المخ باش يولي وتوخرها كلاكسيون هذيك ما تعملهاش جابت حاجه حتى ساعات الدوش ليه ما عنديش ليه دخلت ليه درشنايا مخك باش يحكي فيك دونك directement تقول لك ميل روبنز تقول لك كي تبدا quand tu as envie de faire quelque chose directement tu lances le décompte même le matin si tu veux te lever de ton lit وكل شيء l'alarme تسوني وكل مخك انت تقعد اكثر مخك تقول لك اقعد سايب عليك الكوفيرتا محلاها ودر شنو تبدا سنوزي وكل non lance le décompte 5 4 5 4 3 2 1 go وتقوم فما ان ايلان يجيك من الداخل ويخليك تتلانس وتقوم فيغ لاكسيون دونك راهو قد ما نقول لكم الوهذيه راهي طياره في كل شيء في كل شيء حتى في التايم مانجمنت كما قلت لي تنجم تحكي على التايم مانجمنت وكل شيء الوقت اليوم صعيب شويه مي راهي تعاونكم في لي سفير دو فوتر في الكل دون توت لي سفير دو لا في بالحق راهو حاجه رهيبه لا ريغ دي 5 سكوند هذه اي حاجه تحب تعملها تحب طيب قوم طيب تحب تمشي تخدم برا اخدم تحب تمشي دراوين حاجه باخله عليها قاعده تشوغومي فيك التاش هذيك تكرهها التاش هذيك تاش ميناجير تاش نسي با كوا باش تقرا قاعده تبروكراستين وكل فازي لانس دي كونت وفازي قوم what else essayez de nouvelles choses هو راهو faut pas le nier la zone de confort قديش مرتاحه اسمع على جسمها zone de confort اسمها اما راهو زاد كي تخرج de ta zone de confort tu explores حاجه ياسر طياره وحاجه ياسر محلاها واحلى من الزون دو كونفور داكوغ ابسط الحاجات انك تكون تمشي في شومان في ثنيه ومن بعد تقرر تقول لي نروح من الثنيه الاخرى tu explores tu découvres ما نعرفش لي زوريزون نتاعك يتحلوا هذيك القوه فيش داكوغ انك تكتشف حاجه جديده بوتيت ربي يحط لك في ثنيتك عباد جديده حاجه جديده باش تعملها يعني اسيي حتى هكا با ان با à la fois كيما نقولوا ان با à la fois بشوي بشويه تتقدموا بتي با تحاول تخرج دو تازون دو كونفور تحب تعمل مشروع ابدا متجهم عليك برشا عباد هكا يعني مشروع مجهم عليك وفينالمون ما تعملوش وثقه في روحك ما تقعد هكيك الستاغ تطلع لا تهبط ويا انكور تهبط راه كيما ما تنميش تهبط ما تنجمش تطلع و بو با ستاغني ان سيغتان مومون راهي باش تطيح خاطر ال ساكير تو سامبلومون ال ساكير وتربحها وتغذيها يعني المشروع تجهم عليك اي اليوم مد ورقه ستيلو لا لوا دي 5 لا غي دي 5 سكوند اي مد قول اليوم شنو نبدا نخدم عليه مد ورقه ستيلو برين ستورم عامله تك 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 نوت اليوم اكتب دي زيدي غدو اعمل ريشيرش في الانترنت ابخي دوما كونتاكتي شكون كل يوم اعمل حتى شويه تشوفوا كيفاش تقدموا في المشروع نتاعكم تشوفوا كيفاش تولي عندكم ساتيسفاكسيون بيرسونيل وكل شيء ça c'est un outil qu'on utilise beaucoup في PNL un outil extraordinaire très puissant اللي هي اسمها la modélisation انك tu modélises une personne qui a confiance en elle une personne بالحق تراها تقول واو cette personne m'impressionne beaucoup ياسر عندها ثقة في روحها ياسر كيفاش تحكي هكا اللي نعرفش انا اللي confiante اللي déterminée اللي ما نعرفش شنو كل شيء شنو اللي يعجبك فيها هوني موضوع نتاعنا la confiance en soi tu la modélises تاخذها كموديل pourquoi pas حتى تنجم تحكي معاها ولا انك تقرب لها وانك تشوف كومون ال في كومون ال رياجي شنو ما لي استراتيجي كلا دوب كيفاش تحكي مع العباد كيفاش تتصرف كيفاش فريمون tu notes tout احنا سي توت واحد تابلو كامل فيه بلي استراتيجي انترن اكسترن لي كرويونس لا بيرسون يعني مثلا الكوتش نتاعنا اللي قري فينا البروفيسور نتاعنا كل شيء هو بيدو الى موديليزي دي كوتش هو بيدو يحب يكون احسن فيرسيون دو لوي ميم وكل شيء دونك الى موديليزي دي كوتش
انا مثلا كرياتريس دو كونتوني جو بو موديليزي اون بيرسون اللي مثلا تبارك الله ناجحه على الاخر والمانسبير وكل شيء. دونك لا موديليز يخليوك تربح برشا وقت. في عما تبدا حاجه تحب كيما نرجعوا البروجي ولا اي حاجه، في عما تبدا البروجي من الاول لي بتي با، احكي مع عبد ديجا عنده بروجي موديليزي، تلقى روحك ديجا في شطر ثنيه. فما تبدا من الصفر ديجا تهك في 50% كان مش في 60% والفوق، شطر ثنيه ديجا تعرفها. داكور تو موديليز اون بيرسون مثلا تقول بربي انت كيفاش هكا وكل احكي شنو الريتوال نتاعك، شنو ستيل دو في نتاعك وكل شيء. خاطر العبد اللي ما عنده ثقه في روحه لازم كي يدرك الشيء هذايا لازم يعرف اللي فما حاجات باش تتبدل. يدوا اجوستي سون كومبورتمون، يدوا اجوستي من عشنا سي زابيتود، فما حاجه باش تصير ان شانجمون كيلكو بار في روحه في البيرسوناليتي نتاعو في الحاجات اللي يعمل فيهم. كي مش يعمل شيء مش في يبدل شيء اون سونتون يعني سي كلير. دونك يلزمو فما اجوستمون باش يصير. الاجوستمون هذايا في ان نيفو، un niveau. Les croyances, les comportements, les actions, les stratégies, l'identité, l'environnement. C'est vraiment plusieurs niveaux. Dans quel niveau il va opérer, d'accord? Donc, tout simplement, tu modèles cette personne. انت كيفاش عندك هكا نشاط الصباح وكل، وكيفاش عندك هكا الثقه كي تمشي مثلا تقدم كي تدخل الريونيون وكل، كيفاش عندك ثقه؟ احكي لي شنو تعمل قبل. سي سور اي عبد عنده دي استراتيجي، ميم سي دي استراتيجي هو مش فايق بيهم راهو، داكور؟ حاجات يعملها قبل الريونيون. يقول لك والله ناخذ وقت هكا درج روحي وحدي، واحد يقول لك والله جو ميديت، واحد يقول لك ما نعرفش انا مثلا في الليل يرقد مليح، عنده ريتوال نتاعو اللي يعاونو في النوم في الليل. واحد يقول لك انا صباح كي نقوم كي نصلي مثلا نعرفش نحس روحي هكا و سونطري نولي. أمل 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 مانيش نسمعو فيك. الو وي سي بون. اي سي بون، تقص شويه كهو. خطا تكنيك تقني جاني ابي. دونك هما لي زامبريفو نتاع الواحد اللي على زوم ولا نديرو على هكا بلاتفورم هكا. بري أمل قبل ما ترجع حبيت نقول لك جوست الفوق على اليمين فما كومنتس مكتوبه تنجم تحل فيها لي كومونتير. انت بالبيسي ولا بالتليفون؟ بالتليفون سي بون انا في اللايف. اوكي. Donc, qu'est-ce que je disais? Voilà, la modélisation. بالحق اعملوا عليها recherche في جوجل. خذوا من وقتكم un outil très puissant كما قلت لكم يعاونكم في برشا حاجات برشا حاجات. انا بيجي ça m'intéresse حاجات هذوما. راهو قريت ابسط حاجه قال لنا اخت البروف تشوكينا شويه، قال لي حتى باش يرقد راهو عنده استراتيجي نتاعو. صرت انه بالنسبه لي استراتيجي كلمه كبيره، استراتيجي دافير، استراتيجي ما نعرفش انا بور ان بلان داكسيون، ومش استراتيجي باش تمشي ترقد ولا باش تغسل ماعون. حتى باش تغسل ماعون عندك استراتيجي باش تبدا بالفراشة ولا بالصحونه بالدرا شنو فهمت ولا حابه نقول لكم يعني العبد خاطر بالنسبه لي تو سا سي انكونسيون، حاجات ماكش فايق بيهم ماهمش كونسيون، اما هما بالحق سي دي استراتيجي. يعني انا كي نرقد كل يوم انا كيفاش نطلع الفرشي من انا جهه نلبس الواحد نتاعي ماس دو سومي، بعد نفشفش البيلوميس على مخطي، بعد نمد كتابي، هذاك كله سي استراتيجي. دونك انت شوف استراتيجي نتاع العبد اللي عنده وقت ثقه في روحه، سي سور عنده دي زوتي، عنده حاجات يعملهم، يتنفس ما نعرفش انا ميديتاسيون، يعمل في اليوغا، يقابل في عباد، قاعد يشوف في كوتش. Bref. Le dernier point اللي حابين نحكي عليه واللي هو souvenez-vous des moments précieux, des souvenirs précieux, des souvenirs الباهين
bien évidemment, un souvenir positif, hein, un souvenir qui va venir nourrir votre confiance en vous. C'est sûr. Ça واحد يقول لك ينسى اللي هو عنده ثقة في روحه وكل، خاطر توا اوكي ماهوش يعمل في حتى اكسيون وكل. اما كي نقول لك تذكر، كلنا عندنا كيلكو بوتي اكسبلوا، كلنا نجحنا كيلكو بار في حاجة. يا اخذت البيرمي، يا خذينا البيرمي، يا تعلمت حاجة، يا عملت دراسة جديدة، يا أي حاجة. دونك تذكر، برون لو باش تتذكر الحاجات هذوما، راهو ça va venir vous ressourcer. d'accord. في البي ان ال هذيا حاجة اي قصة مال دو فوا متى اون برانسيب نجمو نسمعوك. لا مانيش نسمع فيك هكا. امل مانيش نسمعو فيك. مانيش نسمعو. لا امل مانيش نسمعو فيك. لا محناش نسمعو فيك. يمكن الميكرو تسكر، خاطر بالكش كي جيت تتعلق والميكرو نتاع اللايف تسكر. أمل كان تحب تنجم تخرج من بعد تعاود تدخل، داكش مشكلة من الميكرو تسكر با بوغ تو. بروبليم تكنيك سامحونا. بارفي نسمع نورمالمون سافا. You're هكا. الحمد لله. مرحبا بك. I'm in the show. كي يجيك الدنيا كل تدخل الاعضاء وذوبا حاجات دي فاكتور اكسترن، يعني مالوغوزمون ما نجمش نعمل حتى شيء مالوغوزمون. دونك على على الفازه هذه جو ميكسكيوز بور سا. هذاك هو قلت لكم تبداو في ايتا دو ريسورس. داكور. بي قعدت لنا ان بتي 10 مينوت. بون مش حاجه كبيره، مي باغ كونطخ حاجه يمكن ان نجم نستغلها في حاجه مهمه في البي ان ال. داكور. في البي ان ال نستعملوا ان اوتي زاد كيف ياسر محليه يفتق اللي اسمه لو سيركل دي ريسورس. دونك من الاسم نتاعو تنجموا تفهموا اللي فيه دي ريسورس. داكور. احنا شنو الريسورس المهمه بالنسبه لنا؟ هي الكونفيونس ان سوا، هكا ولا الثقه في النفس. دونك سيدك بن سيدك انت تمشي الكوتش باش تشوفوا يعملوا لك هذا في البي ان ال، ولا يعملوا عليه ريشيرش توما اسمه لو سيركل دي ريسورس. هو جبته لكم هوني باش نحكي لكم عليه شويه. الوغ دونك يجيني عبد ما عندوش ثقه في روحه، نقول له je vais lui demander de
se remémorer, ما نعرفش باش يتذكر. Il va se souvenir. دونك باش يتذكر حاجه، موقف. قاعد نحكي شويه نحس روحي قاعده ندخل في ريحه البنات. باش يتذكر موقف هو كان فيه عنده لي ريسورس نتاعو الكل، نوتامون ثقه في روحه. باش نقول لك يا فلان تذكر موقف وانت صغير، انت كبير، وانت ما نعرفش اي موقف في حياتك اللي انت تذكر فيه عشت حاجه فيها ثقه في نفسك. باش تقول لي والله انا وقتها، وقت اللي خديت البيرمي، وقت عندي ثقه في روحي. باش نقول به غمض عينيك وتذكر بكل جوارحك. دونك هوني باش نستعملوا سكون ابل لو فاكو، لو فاك بلوتو. علاش لو فاك هو لو في هو الكانال فيزوال، الا هو الكانال اوديتيف، والكا هو الكانال كينستيزيك البدن وكل شيء. دونك شوف شنو قاعد تشوف، écoute ce qu'il y a à écouter ou ressens ce qu'il y a à ressentir. باش نقول نرى في روحي بركيت مليح، نرى في روحي ما نعرفش نعطيكم اكزامبل انتوما عيشوه مع موقف اخر، فهمت؟ تاع الباك ولا نجاح في الماستر دكتوراه اللي هو وباش يقول لي نحس في حاجه هكا، وانا نقول له شنو وين بالضبط الاحساس هذاك تحس فيه؟ يقول لي من كرشي الاحساس هذاك وطالع هوني، ونحس هكا في الاكسيتاسيون، نحس في قلبي يدق، ونحس في برشا حاجات وفرحه وهكاك. دونك يلزمو فريمون العبد يديكري باللي ديتاي الكل، شنو حس، شنو راه، شنو سمع. بيان ايفيدامون كل عبد باش يستعمل كانال اكثر من الاخر، كلنا هكاكا عندنا كانال نستعملوه اكثر من الاخر. داكور، حاجه ياسر مهمه برشا. اون فوا الى ايدونتيفيي هذوما الكل وحكى لنا على شنو شاف، شنو سمع، شنو كل شيء، وقت اللي يوصلوا لي سونساسيون نتاعو، لي زيموسيون نتاعو، اون انتنسيتي اكثر من 5 sur 10 on va dire 7 sur 10، حاجه فريمون يحس فيها بالحق، ترى في عينيه هكا يرعشوا، ترى في بدنه هكا، رجع لك المومون هذاك. وقتها on va demander à cette personne là de créer un ancrage. d'accord, elle va créer un ancrage. un ancrage ينجم يكون بيدو، يعمل هكا، يقرص روحه في بلاصه ما راويش احنا برشا، هو يراها، هو يعرفها، يقرص روحه، يعمل حاجه، يعمل موفمون. لونكراج اش معناها؟ لونكراج كيما مثلا تبدا انت تسوق في كهرباء، تسمع غنيه تذكرك بحكايتك القدم، تذكرك باي حاجه، ولا تمشي لبلاصه تقول يا تفكرني دي سوفينير، هذيك سان لونكراج. فهمتوني؟ يعني سان سيركوي كور هكا، سان كور سيركوي في المخ اللي يخليك تتذكر حاجه. دونك احنا سي لا ميم شوز بالبي ان ال، بالتكنيك هذيا، اون فا كريي ان انكراج، حاجه ان كور سيركوي في مخك. يعني ديريكتومون كي تبدا انت في انترفيو، ديريكتومون عندك تعيش في اكسبيريونس، تعيش في موقف اللي ما عندكش، اللي tu es dans un état de non ressource، tu vas l'activer، tu vas activer ton ancrage باش ديريكتومون tu vas accéder للكونفيونس ان سوا هذيك. نعرفش كان واضح ولا لا، قد نحاول نبسط، مي هذاك هو. دونك اون فوا قلت لكم لي زيموسيون وصلوا لانتنسيتي عاليه، لا بيرسون با كري ان انكراج. دونك تنجم تقرص روحك، تنجم تعمل هكا مثلا، تعمل هكا اللي هو ولا تشد يدك هكا، ولا فهمتوني؟ دونك اون فوا تعمل لانكراج هذاك، ديريكتومون tu vas adopter la physiologie d'excellence. ديريكتومون باش تقف، تهز كتفاتك، تهز راسك، تقف بالكدا، ساقي غراندي كيما قلنا، اونغاسيني الوقفه نتاعك هذيك نتاع وانت عندك ثقه في روحك هكا، كيفاش تتمنى روحك، كيفاش تراي روحك، وتشد لانكراج نتاعك، تشدو. واضحه هذه ليتاب هذيا، واضحه بالكدا. داكوغ، سي ان اوتي صغير ينجم يعاونكم في اي حاجه، امتحان، انترفيو، انتروتيان، اللي هو هكا في زوم، في العباد اللي تحب السلون سور لي ريزو سوسيو، اي عبد يحب يربح الكونفيونس ان سوا. علما وانه راهو اللوتي هذه تستعملوه مش كيف الكونفيونس ان سوا، اي ريسورس تحبوا عليها، تحبوا على الموتيفاسيون تعملوها، تحبوا على اي ريسورس ناقصتكم تنجموا تاكسيديو بها بالطريقه هذه. داكوغ، راهو احنا عندنا ان بوستولا في البي ان ال اللي يقول لك توت لي ريسورس سون اون نو. العبد عنده كل ما يلزم، جوست فما حاجات اللي ماهوش قاعد يستعمل فيهم برشا والا خانسين وكل، اما يسوفي هكا دو لي زاكتيفي باش يعاود لي ريسورس يجيو ويطلعوا كل شيء. داكور، دونك بعد جو في تراسي ان سيركل، نجم بالحق جو تراس ان سيركل بالتباشير ولا بحاجه، ولا جو دوموند ا لا بيرسون دو مارش ديماجيني ان سيركل فيرتوال. داكور، هذاك باش يكون ليسباس سا زون ديكسيلونس. باش نقول له تخيل السيركل هذا شنو لونه، شنو تحب تحط في وسطه،
نعرفش هكا يقول لك نقولوا يلزم يكون السيركل هذا فريمون هو ليسباس نتاعك ليسباس اللي كي تو كونفير ان بيان اتر سي ان اسباس اللي يعطيك الثقه في روحك ان اسباس اللي يعطيك كي تدخل له تحس روحك اون ايتا دو ريسورس انا بيرسونيلمون نقول لك نحط فيه البحر خاطر يهدي لي اعصابي نحط فيه الشمس نحط فيه ما نعرفش انا ما نحط فيه امي بوتيتر نحط فيه المهم نتوما تحطوا فيه لي زيليمون تمبليوه كيما نقولوا تعمروه دي زيليمون اللي نتوما يعنيو لكم داكور حط فيه حاجه هكا ومن بعد نقول لك ادخل تو انت البرا من السيركل باش نقول لك دوب ما تدخل للسيركل هذاك ديريكتومون تذكر المقبله اللي حكيت لي عليها الحكايه الاكسبيريونس نتاع الكونفيونس نتاعك اللي عشت فيها ثقه في روحك واكتيف ديريكتومون الواحد نتاعك وادوبت لا فيزيولوجي ديكسيلونس الكل باش تعملهم دونك انا لا بيرسون تكون البرا من السيركل ديريكتومون باش تدخل السيركل الفاكتيفي تقف بالكدا تستوي راسها وتذكرك المومون هذاك اللي عشته ديريكتومون ملي كانت هكا باش تشوفوها هكا باش تولي بوستور نتاعها وليتا ديسبري نتاعها كله تبدل عمرت مخها هي تو مخها نتاع مقبله مش كيما مخها تاع تو مخها تعمر تدخل الزون نتاعها عاود اخرج نعاودو ندخلوها لين يولي كيما ريفلكس خاطر من الاول مش بالضروره باش يعاود يدخل السيركل باش يتذكر يحب له وقت قلت خاطر خلينا نتذكر المومون هذاك وقت اللي ناخذ بيرميت راه نعاود ويكتيفي ويعاود سا بو برون 5 مينوت من الاول عاود خرجوا عاود دخلوا كل مره باش تكون اسرع لين يقعد يعاودها لين سي تدخل يقول لك سي ديريكتومون انت تراه يدخل وحده من غير ما حدا تو لاسيست كل ديريكتومون يفا ادوبتي لا فيزيولوجي ديكسيلونس ويعمل لونكراج دونك هذاك يخليك نهار اخر كي تبدا في ايتا دو نون ريسورس تبدا في انترفيو ديريكتومون تدخل تنزع لك القرص وين عملته ما نعرفش عليك انا وين عملته فو حاجه ما يراش العبد الاخر زاد حاجه تبدا ما نعرفش انا ما سبتيله على الاخر داكور ما راوهيش احنا tu actives l'encre نتاعك c'est bon tu accèdes déjà à ton état de ressource ياسر الانترفونسيون هي اللي تفتق على الاخر حاول تعمل عليه ريشيرش زاد كيف احنا نعملوا في الكوتشينغ يعني كي تمشي الكوتش تكون السيانس نتاعك ثانيه ثالثه سا ديبون انت شنو البريوكوباسيون نتاعك كيما نقولوا ما نقولوش بروبليماتيك بريوكوباسيون دونك سي سا فوالا ومن بعد كملنا هذا الكل on va faire un pont vers le futur قنطره vers le futur نقول لك ايا انت تقولي والله عندي زوم ابل كونفيرونس الجمعه الجايه مثلا وخايف ما عنديش كونفيرونس نقول لك بي تو بعد ما عملنا سيرك دو ريسورس غمض عينيك خمم بروجي توا في الفيتور في كل الموقف هذاك شوف مليح واكتيف لونكر نتاعك اي بان تشوفوا كيفاش it's gonna work trust me it's gonna work دونك دي زوتي هذوما ياسر باهيين ماش كي تحبوا نعملوا الخلاصه حاولت بالحق لو ماكسيموم باش نسكويزي هذا الكل في ساعه سي با ايفيدون عالم كبير لا كونفيونس ان سوا والاستيم دو سوا وعالم كبير قد ما نحكي فيه ما نجموش نكملوه دونك pour faire un petit résumé d'accord نحب نقول لكم راهو لا كونفيونس ان سوا elle s'acquiert هذه الحاجه بها لا بون نوفيل دونك ما تنساوش صحيح الانفيرونمون ولي بارون تاعنا مالوغوزمون عندهم كونترول عندهم انسيدونس على الحكايه هذيا مي سي با غراف راهو عندنا لو شوا on a toujours le choix حبيت نقول لكم تنساوش ديفيتي لي جون توكسيك les gens qui critiquent les gens اللي ديما يطيحوا لكم les gens qui vivent dans la peur هما بدهم يفيدوا dans la peur هذاك الشيء يعرفوا دونك سي نورمال باش يحكي لكم كان على البور ما تنفستيش صايب عليك هاك لويش الريسك هاك قاعد هكا كل خليك مسمار في حيط مش لازم تحل بروجي ولا d'accord donc évitez ces gens là c'est un choix le regard des autres kiff osez dire non donnez-vous le droit à l'erreur identifiez vos points forts comme le super power نتاعكم les pouvoirs magiques ne vous comparez pas aux autres évitez les peurs imaginaires si وعملناه لايف وساعه ودقيقه اخرى باش نشوفوا صافا سلكناها
Changez votre discours interne, يعني inondez-vous d'affirmations positives, des affirmations اللي بالحق تقصدوهم, des affirmations اللي بالرسمي تقولوهم les émotions نتاعكم, d'accord? Changez votre posture, adoptez la physiologie d'excellence. Respirez calmement. Trouvez votre why, votre pourquoi, your big why, votre mission de vie. La règle des 5 secondes de Mel, 5, 4, 3, 2, 1, vous lancez le décompte et vous lancez. Essayez de nouvelles choses, un pas à la fois, sortir de votre, sortez de votre zone de confort. La modélisation, c'est un outil très puissant. Vous modélisez une personne, les croyances, les stratégies, l'identité, كل شيء. Ou souvenez-vous des moments qui vous confèrent un bien-être ou voilà, un moment de ressources. Ou comme la technique et l'outil de PNL, le cercle des ressources. Il est 3 heures. Donc, دوم اللي حبيت نحكيكم عليهم في إيجاز. نعرف اللي نزرب شويه وكل مي سي سا ان شاء الله تكونوا حتى استفدتوا بحاجه. يعني بالنسبه لي واحد هكا خديش حتى معلومه صغيره هكا عملت اللي لازم يتعمل له فوالا. دونك سي سا. Merci Amel, c'était super intéressant. Juste Emna حطت لنا في الكومنتير تحب على des suggestions de livres qui motivent. دوما انا راني عندي مشكله مع اسامي الافلام واسامي الكتب الحقيقه بتاع ربي يعني. دونك تنحب نشوفوا ونقول لك عليهم انت مثلا نبعثهم لك اللي انت تهبطهم والا تنشوفوا كيفاش نهبطهم سور تابوفا. Oui, oui, merci Amel عايشة. Amel, sinon نحبوا des conseils للبريود de révision خاطر باش نبداو نعديو على قريب وكل كان عندك هكا. Alors, donc déjà prenez votre temps à l'avance, d'accord? ما تقراوش يتصلى الله. هذيك غلطة برشا يعملوها ما تقراوش يتصلى الله. كيف ديما باش تنحيو طيحوا شوية من l'anxiété نتاعكم. C'est quoi le pire scénario? حاجة ياسر تعاون. Le pire scénario شنو؟ تقعد تربي لاباس، داكوغ؟ تقعد تحط سي وسي وكل ما عادش مليح وسي ديجا أنكسيتي بالحق حاجة تجيبوا فيها لرواحكم مخاوف زايدة على الآخر. un petit exercice de centration قبل ما تدخلوا تعديوا، داكوغ؟ حاجة كيف ترتاحكم وتنحي لكم ستريس. فما ان اكزرسيس عملناه احنا قبل ما نعديو، البروف قال لنا عليه واللي هو خاطر لا بيرسون اللي تري دون سي ايموسيون، داكوغ؟ ماهيش دون سون كور، ماكش بدنك هكا خايفه وكل سي بوكو ديموسيون تعيش فيهم، بوكو ستريس انكسيتي وكل. دونك باش ترجع لبدنك tu vas respirer calmement. Quand tu vas respirer, quand vous allez inspirer باش تنفس باش تدخل الهواء، تحط صبعك البوس نتاعك في النومبريل في السر، داكوغ؟ نعرف ça paraît un peu bizarre. هكا خلينا نوريكم. دونك باش تحط صبعك هكا وهكا نفس وكي تتخرج quand vous expirez تنفخ كرشك، مش بالعكس. نعرفش كي تفهموا فيا، يعني تدخل هواء وصبعك في هكا في النومبريل نتاعكم واكسبيري دخل. دونك هذاك يخليك vous rentrez en contact avec votre corps. ما عادش في ليموسيون في الرعشه وكل، لا باش تبدا في بدنك وتتنفس. c'est des exercices de centration finalement الحقيقه نتاع ربي. La bonne préparation, vous vous préparez à l'avance, c'est très important. يعني comme je تعملوا des miracles هنا وراو في اخر وقت ساعات تحس لا ما في الصدور، ساعات واحد يبدا يقرا هكا اخر دقيقه. وكاين comme visuel un autre conseil très très utile. Si vous êtes des personnes visuelles, حاولوا vous misez sur les schémas, sur les photos, sur les ما نعرفش انا، فهمتوني؟ يعني كل واحد يعرف روحه كيفاش يكابتي. الاوديتيف لا بيرسون اوديتيف عملوا دي انريجسترمون، اقرا التكست نتاعك مثلا، اقراه وسجلوا في التليفون في الديكتافون وتبدا في الليل قبل ما ترقد اسمعوا. بوتيتر انت هكا كتكبتي اكثر. يعني حاول انك تعرف شنو الكانال اللي تستعملوا اكثر وتميزي عليه. انا وحده مانيش شي فيزوال دونك نعرف روحي حتى كي عديت وقتها وكل جافي ان انترفونسيون افيك ان كليون كي نبدا نسال في الاسئله نعرف حتى سؤال وين موجود كبتيتو، فهمتوني؟ دونك الحاجه هذه انتي تري تري بيسون ينجم يعاونكم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ان شاء الله بالتوفيق. عايشك أمل، ميرسي.
سينو بلاي اخر كيستيون، كيفاش تنجم تكون رياليست في السوسيتي اللي احنا نعيشوا فيها من غير ما تحطم دي بروبر غيف معناها، وانت شنو تحلم شنو تحب تكون معناها او ميم طون تكون رياليست وتعيش في السوسيتي وتتعايش معاها، اما في نفس الوقت توصل تحقق احلامك. كيفاش تكون رياليست؟ سي اون كيستيون تري انتريسونت الحقيقه نتاع ربي. انك انت تقول كيف تكون رياليست بارابور للعباد، بارابور للعالم، بارابور ا كوا؟ وي وي بارابور السوسيتي اللي انت تعيش فيها، اما زاده من غير ما تفقد روحك معناها، من غير ما تفقد انت شنو تحب شنو تخمم شنو تحب تحقق في الاخر. نقول لك حاجه، هذه هي شويه يعني متليو شويه بالغوغار دي زوتر الحقيقه نتاع ربي. يعني انك انت بينك وبين روحك كي تحط راسك على المخده وتسال روحك امل انا شنو نحب، انت تعرف شو لا ريبونس على الانتيريور دو توا. ساعات لازمك شويه بحث، شويه ريشيرش وكل شيء. كيما قلت لك العبد اللي مش كونيكتي بروحه راهو مش يعرف الاجابه، ما العبد اللي يعرف روحه وكل شيء دونك باش يعرف الاجابه ديريكتومون. امل à l'intérieur de toi qu'est-ce que tu veux. ça c'est انك تعرف روحك شنو تحب. اكتب شنو الحاجه اللي تحبها، الاوبجيكتيف نتاعك اكتبه وابدا اخدم عليه. ميم سي يبداش كبير برشا الاوبجيكتيف، قسمه اول حاجه كيف يبدا يسهل. ولا تكنيك سمارت بلوس كيف هذيك تعاونك برشا. وان فوا تبدا فما لا موتيفاسيون انترانسيك داكور، وانت تبدا اون ايتا دو ريسورس، ويعني اخزر قداش من اليمون، وعندك الثقه في روحك ليتا دو ريسورس، وعندك الموتيفاسيون انترانسيك هذيك، وعندك دوت روتين اللي نجموا يعاونوك كيما قلت لكم تاع مال روبنز، لي ليكتور اللي عملتهم يعني عندك لي تكنيك ملم برشا حاجات وكل. فهمت ديريكتومون باش يكون الفوكس نتاعك والطاقه نتاعك على كل حاجه هذيك، على الاوبجيكتيف نتاعك. فهمت ميم سي يبدا قداش يبدا الاوبجيكتيف نتاعك كبير والعباد تقول لك لا ولا وباش تسمع برشا حديث باش تحطموا لك احلامك وكل شيء، اما راهو اون فوا تبدا فما الموتيفاسيون الكبيره برشا كل شيء. انا جو بونس اللي حتى حد ما ينجم باش يدخل في البول نتاعك. انت ديجا تو تا بروبر بول وكل شيء. فهمت وسورتو كتبدا حاجه tu la notes. هذا الاوبجيكتيف نتاعك tu le notes tu l'écris. على خاطر ساعات واحد يقول نحب اما سي ان بو دون لاير تو سا. نحب نعمل برشا حاجات كلنا نحبوا فينالمون، اما سي كي لا بيرسون كي اوز شكون. فهمت اون فوا tu écris ton objectif tu le gardes vraiment juste devant toi. تعمل فيجن بورد. الفيجن بورد هذايا فهمت تاخذ ورقه كبيره ميم سي تقول يمكن برشا عباد تضحك عليه الاكزرسيس هذايا، اما راهو تلصق فيه شنو تحب شنو كيفاش تحلم انك حياتك تكون. مثلا الدار ولا حاجه، نحط الدار نحب باركون نحب غازون، حتى حاجات بسيطه. ونرى في روحي نخدم، نرى في طياره دي فواياج، نرى قص بلوزيغ اليمون كي تانتيريس وحطهم في الفيجن بورد نتاعك علق الفيجن بورد هذيك قدامك ولا حطه في تليفونك. حط كيف سيتاسيون قدامك، فما حاجه تموتيفيك. شنو لي زيليمون كي فو موتيف، لي سيتاسيون لي كوت ما نعرفش كتب. يعني بالحق اعملوا درع الواقي. فهمت انتوريفو برشا حاجات هذوما، كتب لي سيتاسيون اللي ما نعرفش انا لي تكنيك هذوما اللي قلت لكم عليهم وكل. فوالا انا جو بونس كو سي بون. هذوما كل واحد يبدا عنده هذوما الكل عنده باش يقاوم السوسيتي وما ينسلخش فيها وكل شيء. فهمتني؟ دونك جو بونس سي سا. جي با لا فورمول ماجيك ان توكا. ميرسي بوكو. عايشك امل. ان شاء الله عجبك اللايف، ان شاء الله عجبتك الاكسبيريونس معنا، وان شاء الله نعملوا برشا واحد اخرين مع بعضنا. والله سي ان غران بليزير. انا جوست هكا بتيت ريمارك عطاني انا حقانيه ديما نقول لي ريمارك نتاعي. j'aurais préféré un groupe Facebook الحقيقه نتاع ربي لايف فيسبوك، على خاطر جو فوا لي جون ونقرا لي كومونتير ميم طون فما انتراكسيون هكا نحس روحي نحكي نراكي في روحي. لا احنا لايف فيسبوك راهو لي كومونتير يجيوك كي تبدا على البيسي في على اليمين الفوق فما كومنتس، تحل الكومونتير وتشوفهم اون طون ريال. اما بالتليفون لا ما تجيوش تشوف التليفون. اما احنا على الفيسبوك توا لايف فيسبوك. فهمتك. مرة الجاية ان شاء الله نستعمل لو جيناتور ان شاء الله. ميرسي بوكو امل. عايشك. ميرسي بوكو يعطيكم الصحة وان شاء الله على بروشين. على بروشين. باي باي. بالتوفيق. باي باي. ميرسي.